Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. شخباركم أمور هانية. مرحبا بكم في نوفيل فيديو جديدة إن شاء الله. اليوم غادي نتعرفوا على لا كونجوغاسيون ديال لو فيرب افوار او بريزون. الحصة الفايتة كنا تعرفنا على لو فيرب اتر او بريزون، مي هاد المرة غنتعرفوا على لو فيرب افوار. اولا قبل ما نطرقوا للصرف ديال لو فيرب افوار او بريزون الحاضر، غادي نعرفوا بعدا شنو هو لو فيرب افوار. لو فيرب افوار هو فعل امتلاك، يعني شي حاجة انت كتمتلكها، يعني كتقول انا عندي، او لا هو عنده، او لا هي عندها، يعني شي حاجه امتلاكيه، يعني شي حاجه كنمتلكوها. على بركه الله دابا غادي ندوزو للصرف ديال لو فيرب افوار او بريزون. مي قبل ما نطرقوا للصرف ديال لو فيرب افوار او بريزون ضروري خاصنا نعرفوا واحد الحاجه اللي هما الضمائر. الا ما كانش الضمائر ما يمكنش تكونجيكي اي فيرب. الضمائر هما لي برونون بيرسونيل. لي برونون بيرسونيل، هاد لي برونون بيرسونيل هما باش كيتكونجيغاو لي فيرب سوا افوار سوا être سوا لي كان. alors les pronoms personnels هما je, tu, il, nous, vous, elle avec s, elle avec s. elle avec s جمع المذكر، هادو كنت شرحتهم لكم الحصه الفايته. alors على بركه الله غادي نبداو بالصرف ديال لو فيرب افوار او بريزون. اول برونون غادي نبداو به اللي هو لو برونون جو، ولكن كيف ما كتشوفوا هنايا جو محقيناش او، بلاص او حيدناها درنا ابوستروف. علاش؟ ما يمكنش لينا نقولوا جو اي، ما يمكنش، غنقراوها جي، غادي نحيدو او وغنديرو بلاصتها ابوستروف، غتقرا جي. وكيف ما كتشوفوا اي لي بلا كولور فير، هذاك هو الترمينيزون ديال لو فيرب افوار او بريزون. لو فيرب افوار او بريزون هذيك هي لا ترمينيزون ديالو، غتقرا جي جي، زعما انا عندي جي. غادي ندوزو لتاني برونو عندنا اللي هو تاني برونو قلنا اللي هو تويا تويا. كيف ما كتشوفوا لو برونون هو tu و اس هو الترمينيزون ديال لو فيرب افوار او بريزون. تويا تويا. غادي ندوزو لو تخوازيام برونون عندنا troisième pronom قلنا اللي هو elle. elle قلنا j'ai, tu as, elle. elle. ندوزو الكاتريام pronom عندنا اللي هو quatrième pronom اللي هو elle. elle. وهنا غادي نكونو سالينا لي برونون سينغوليي صرفناهم في لو فيرب افوار او بريزون. غندوزو لدابا البلوريال، غادي نبداو nous avons. nous avons، nous يعني نحن عندنا. nous avons هنا البلوريال. غادي ندوزو تاني برونون في البلوريال اللي هو vous avez. vous avez. vous avez. elles ont. elles ont. كيف ما كتشوفوا هنايا كنديروا لا ليزون ما بين اس و ان تي باش تجينا سهله في النطق. elles ont. elles ont.
يعني ما يمكنش نقراوها ب ال اون، هادشي صعيبة في النطق، واصلا هكا يعني القرايه ديالها احسن. ال زون. اخر برونون في البلوريال elles ont. elles ont. وهنا غادي نكونو سالينا لو فيرب افوار مصرف في لو بريزون، وهذا هو الصرف ديالو، وهادو هما لي تيرمينيزون ديالو او بريزون يعني في الحاضر. غادي نعاودو نقراوهم من الاول. جي، tu as، elle a، elle a، nous avons، vous avez، elles ont، elles ont. وهنا غادي نكونو سالينا الصرف ديالو. غادي ندوزو دي زيكزامبل، جمل كيفاش كيجي فيهم لو فيرب مصرف، وابري غادي ندوزو لدي زيكزارسيس تمارين باش تزيدو تفهموا اكثر وتعرفوا بعض يعني بعض دي زيكزارسيس اللي كيجي فيهم لو فيرب افوار بحال هكا. نبداو بأول جملة عندنا اللي هي جي 3 sœurs. جي 3 sœurs. جي 3 sœurs يعني لدي 3 أخوات. لدي 3 أخوات. هنا لو فيرب avoir مصرف في لو برونون je. جي 3 sœurs. كيف ما كتشوفوا ما درنا جو اي، كنا كنحيدو او كنديرو بلاصتها لابوستروف وكتقرا جي. Deuxième phrase, tu as mon livre. Tu as mon livre. هنا question. وعندنا هنايا l'interrogation. لديك كتابي. لديك كتابي. هنا كيسولو. Elle a un chien. Elle a un chien. Elle a un chien. لديه كلب. لديه كلب. Elle a. Elle a كتعود على لو شيان يعني elle a un chien. لديه كلب. ندوزو كاتريام فراز عندنا اللي هي elle a une voiture. Elle a une voiture. Elle a une voiture. هنا عندنا singulier. Elle a une voiture. لديها سيارة. لديها سيارة. Cinquième phrase. Nous avons une grande maison. Nous avons une grande maison. يعني لدينا منزل كبير. لدينا منزل كبير. غندوزو l'autre phrase. Vous avez un rendez-vous. Vous avez un rendez-vous. يعني لديكم موعد. لديكم موعد. Elles ont des problèmes. Elles ont des problèmes. هنا كنديرو لا ليزون ما بين اس و انت. كنديرو لا ليزون. لديهم مشاكل. Elles ont une grande famille. Elles ont une grande famille. لديهن عائلة كبيرة. وهنا غادي نكونو سالينا لي فراز لي عندنا.
غادي ندوزو دي زيكزارسيس باش تفهموا كتر وكتر. ندوزو لو بروميير اكزرسيس عندنا ا complète avec le verbe avoir. هنا عندنا لي فراز ولكن خاصنا نصرفو لو فيرب avoir على حساب لو برونون وعلى حساب لو سوجي اللي عندنا. غادي نقراو لي فراز كاملين اللي عندنا ابري ندوزو للصرف ديال لو فيرب avoir. au présent première phrase عندنا tu des points une trousse. Tu une trousse. Deuxième phrase elle avec S des robes. Troisième phrase il avec S faim. 4 J apostrophe deux copains. 5 vous des crayons. 6 il 10 ans. 7 il m'a la tête. 8 nous beaucoup de devoirs. دونك هنا كيف ما كتشوفوا خاصنا نصرفوا لو فيرب افوار او بريزون. عندنا لي برونون غادي نقراو اي برونون ونشوفوا شنو هما لا تيرمينيزون اللي غادي يجيو معاه. الوغ بروميير فراز عندنا tu une trousse. غنصرفوا لو فيرب افوار او بريزون في لو برونون tu يعني غنقولوا tu as une trousse. tu as une trousse. Deuxième phrase elles ont des robes. Elles ont des robes. Et هنا كنديرو la liaison. Elles ont des robes. Troisième phrase ils ont faim. Ils ont faim. كيف ما قلت لكم عاوتاني نديرو la liaison باش تجينا ساهلة في النطق. Ils ont faim. Quatrième phrase J apostrophe deux copains. كيف ما كتشوفوا ما يمكنش لينا نقولوا جو ونصرفوا تيرمينيزون نو كنحيدو او وكنديروا بلاصتها apostrophe ونصرفوا لو فيرب avoir في لو برونون جو. غادي نقولوا جي دو copains. J deux copains. 5 vous des crayons. Vous des crayons. غنصرفوا لو فيرب avoir في لو برونون vous غادي نقولوا vous avez des crayons. Vous avez des crayons. 6 elle des ans. Elle des ans يعني غنقولوا عندها 10 سنوات. يعني غنصرفوا لو فيرب avoir في لو برونون elle singulier غنقولوا elle a des ans. Elle a des ans. Le verbe avoir, elle a des ans au présent. 7 il m'a la tête. Il m'a la tête. غادي نصرفوا le verbe avoir في le pronom il singulier. غادي نقولوا elle a mal la tête. Il a mal la tête. غندوزو آخر phrase عندنا اللي هي nous beaucoup de devoirs. Nous beaucoup de devoirs. غادي نصرفوا le verbe avoir في le pronom nous au pluriel. غادي نقولوا nous avons beaucoup de devoirs. Nous avons يعني عندنا nous avons beaucoup de devoirs. هنا غنكونوا سالينا l'exercice A. غندوزو l'exercice B مع تاهو غادي نصحوه كاملين. l'exercice B تيقول لنا mis en ordre. mis en ordre. عندنا بعض الجمل مبعثرة يعني ما مجموعاش حنا خاصنا نردوها في phrase complexe. alors première phrase عندنا A un français de Jeanne. 2 3 J apostrophe stylo et 3 avant livre nous dit. 4 soif elles ont. Première phrase خاصنا نبداو le pronom ou le verbe مصرف عاد sujet أو لا le nom من موراه. في
بحال دابا هنا في لو بروميير فراز عندنا جان يعني جان a un français. Jeanne باردون هنا ما بانتش كور غادي نصحوها دابا غنقولوا جان ان كور دو فرونسي جان ان كور دو فرونسي الوغ جان كيعود على لو برونو il يعني كل ما كانش عندنا لو نو ديال جان غادي نقولوا الا ان كور دو فرونسي مي عندنا جان غنقولوا جان ان كور دو فرونسي ندوزو لا دوزيام فراز عندنا 3 J apostrophe stylo I. غنقولوا j'ai 3 stylos. J'ai 3 stylos. Le pronom, le verbe avoir au présent et le sujet. J'ai 3 stylos. Troisième phrase maintenant. Avant, livre, nous, dit. غادي نقادو الجملة غنقولوا nous avons des livres. Nous avons des livres. يعني عندنا كتب. Nous avons des livres. Le verbe avoir, le pronom nous. Nous avons. Quatrième phrase. Soif, elles ont. يعني غنقولوا elles ont soif. Elles ont soif.